زرايب التنميه القرويه هذه مجموعه من الملاحظات. المهم الدستور الجديد ديال 2011 جاء نتيجه واحد الحراك شعبي اللي يعني كان عموما على المستوى العربي وخصوصا في المغرب. يعني ارتأت الدوله باش تخضع للصوت ديال الشعب وغيرت دارت مجموعه من الولايات ودخلت فيهم جمعيات. من ضمن الفصول اللي كتخضع الجمعيات رقم 12 رقم 13 رقم 14 رقم 15 133 33 146 هذو داك اللي يهضروا على الجمعيات والادوار ديالها. ولكن التساؤل المطروح هو في التنزيل السليم، واش حنا قادرين ننزلوا هذه المقترحات ولا هذه الفصول واش قادرين ننزلوا؟ هذه الملاحظه الاولى. هذا التساؤل الكبير كنوجهوا للاستاذ بسراوي الاستعداد ديالنا الشيء ديالنا معليش. كاين مجموعه من الحويجات خصنا ضروري نسيروا لهم. بالنسبه للهيئه اللي تشكلت حنا ما بلاش شك في السي رفيق. انا واخا ما كنعرفوش شخصيا ولكن سمعتو سابقا انسان اللي ما بلاش مشكل. حاج سير زيداش كاين مجموعه من الملاحظات. وهضرنا يعني التساؤل العمل طرح 2 مرات. التساؤل ديال مال العمل طرح 2 مرات ولا توقعش كبير مال العمل وعليه الناس كبيره مال العمل. يعني بغض النظر عن القوانين التنظيميه خصنا نشوفوا هذا العنصر البشري والحالي اللي كتلقى انت واحد منتخب سياسي عنده 20 عام واش تيخضع للتكوين؟ واش التكوينات تيخضع لهم؟ التكوينات ماشي تيخضع لهم معايير الناس ديال الجمعيات، راه حتى المنتخبين. بمعنى انت واحد الانسان عنده 20 عام وانت تجيب لي التنميه في 2017 تقول لي هذه اللي شحال التنميه ما عندوش التنميه. وخير مثال نعطيكم مثال دابا مثال حقيقي. الجمعيه ما غاديش تقيم الجمعيه قوم بغيت يعني باختصار. الجمعيه الزرايب التنميه القرويه جمعيه ذاتيه طبيعيه ما عندهاش شي حاجه من الفريق. تشكلت داك مجموعه من الخدمات على المستوى البيئي المستوى التعليم الثقافي مجموعه من الانشطه ولكن عندنا جيستيفيكاسيون. قبل الانتخابات البرلمانيه قالوا لنا يعني المجلس الجماعي جيبوا لنا اودي الدوسي ديالكم راه نقدروا كاين المساهم من المجلس الجماعي. فهاد الانتخابات هادشي شكون اللي جاب لنا الهضره؟ جاب لنا المرشح ديالنا. فهاد الانتخابات عزلوا المرشح ديالنا قال له ديالك انت كتعاطف مع الجمعيه. واش هذا المنتخب هذا المرشح ديالنا الا ما كانش يسمع لينا اش بغينا نديرو به؟ راه هو من الشعب هو من الشعب. راه التاريخ تصنعوه الشعوب ما كيصنعوش الابطال. يعني هنا كنهضروا على العنصر البشري. حنايا ما جايبين في يدينا هذه فيها الورد وهذه فيها الشوك. وحنا مازال هنا وكنشكر جميع الناس الفاعلين السياسيين الجمعويين كنشكرهم مزيان لانهم عارفين الظروف فاش يخدموا. كاين واحد الاجهاز كبير، كاين واحد النيه سيئه، كاين واحد البيروقراطيه. باش تقول لي مثلا واحد الملاحظه بسيطه اليوم ديال انا درت اعلان ويجوا الباحثين يتسجلوا وغادي يديبلاطوا عند سيدي ابراهيم من هنا باش يسجل سميتو. هذا بيروقراطيه هذه. علاش مثلا في الانتخابات تجي تدق عليا الدار دير لي انا اعلان يدخل للبواب ونعرف انا على كل نهار حرمتونا من الاستفاده من الدعم ديال الجمعيه ودابا كتعاودوا نفس الديكور. لان حنا مجادين جالسين تما تيتسجلوا. علاش هذه البيروقراطيه؟ راه 2017 دابا كاع الناس بداو يتربيو في التليفون. هذا من جهه. من جهه اخرى يعني في اطار الوصايه هذه الوصايه كتكرس بدقه وكتكرس يعني واضح النهار علينا حنايا. بالعكس يعني هذا الشباب ديال الزرايب عنده واحد المشروع ديال الزيتون ديال المحروم ديال الزيتون. هذا خاصو يكون نموذج. ماشي تجي تكري لي انت 1080 هكتار ولا 1200 هكتار للشركه بلجيكيه تقول لي بغيت دير بالحميه راه محميه وثبات البغات ديالها. راه هذو الاشكالات. راه الا بغيتو تخدموا يعني في العمل الجمعوي راه خاص تكون النوايا ديال الصفرين يعني صافيه. راه هذيك العقليه التقليديه باقا حاضره. لا الرقابه ما تيديرش على العمل على المجلس الجماعي. لا كان المجلس الجماعي يدير على الناس يكون الدعم ديال هذا البلاد. هذو مجموعه من الملاحظات. عندي واحد الفكره اخرى.
جميع الشروط المتساويه بين المواطن فيما تتيحه الدوله من فرص. فهنا كنلقاو بان هذا القنط راه توضيح الشرطي واحد غير مفهوم. كنا كنمشيو تما كنلقاو بلاد تيضرب، وتلقى مثلا في المناطق اخرى كتلقى مثلا الشرطيات دايرين من قرارات ديال الفلاحه. هذا القنط مهمش وغيبقى مهمش، وهذا النداء كاع الناس، كاع الناس اللي عندهم حس يعني جمعوي، وكاع الناس اللي عندهم حس سماوي يعني تعدوا يتواصلوا مع بعضياتهم يديروا واحد الجبهه مجاده. الخدمه ماشي من المعارضه، الخدمه الا بغى يخدم شي حاجه باش يخدم راه القانون عطى الجمعيات مجموعه من الحقوق. راه نقدروا نمشيو مزيان ونقدروا نمشيو في الاسميت. وحنايا يعني باش نخدم باش ما نطولش انا يعني نعطيكم واحد المثال. ملي قالت امريكان ليبيا قالت لي عندك اسلحه تدمر الشباب، اش قال لهم وزير الخارجيه؟ قال لهم ودي سنغيروا بنادقنا الى مناجل الحصر. احنا بغينا نخدموا ماشي انا معارضه، ماشي تنتقدوا الاشخاص، لا كنهضر مثلا نجيب سؤال معين كننتقد على السلوك ديالو وتنتقدوا من انه مسؤول ماشي كشخص. وتحيه للحضور. شكرا سي مشرف، شكرا الكريم. اذا المداخله ساحاول المداخله ان تكون في موضوع اللقاء ونركز خاصه على الموضوع ديال اللقاء ديال اليوم، ولكن قبل ذلك لابد من شكر جمعيه التفاوين وتهنئتها على قدرتها على فعلها، لان الحضور ديال القاعه يؤكد ذلك. نشكركم بزاف ونشكركم، وفي نفس الوقت لابد من عتاب، لان يعني كاع الشيء اللي خدمنا كله ما فيهش اللغه الاخرى ديال المغرب، اللي يعني اعتقد انكم اقصيتم الامازيغيه اللافته ولا في سميتو. اذا ربما يكون هذا الشيء غير سهو. هذه الملاحظه الاولى. الملاحظه الثانيه، ويعني انا ما بغيتش نطرح تساؤلات، ولكن بغيت ناكد على انني متفق تماما مع الفكره اللي جا بها الاخ برجا، اللي كتعلق بالتفكير في خلق مجلس مدني يعني بديل وموازي للمجالس الجماعيه يشارك في اعداد السياسات العموميه وتفعيلها وتنفيذها وتقييمها. شكر اخر للاستاذ اللي كان يعني شرح من خلال التدخل ديالو القانون التنظيمي المتعلق بالجماعات او بما كان يسمى بالجماعات المحليه. شكرا بزاف، لان يعني التدخل كان يعني فيه يعني من حيث يعني الجديد ولا من حيث يعني المؤاخذات. واحد الملاحظه كتعلق بالترحال السياسي، ربما لانك ما كملتيش الفكره فيما يخص المستشار الجماعي. القانون ربما اعتقد ان القانون الجديد لا يمنعه من تغيير انتمائه، كما قلت بالعباره يمنعه من تغيير انتمائه السياسي. القانون لا يمنعه من تغيير انتمائه السياسي. المستشار الجماعي في اي وقت يمكن ليه يغير الانتماء السياسي ديالو ويمشي للحزب اللي بغا، ولكن خصو يكون غير عارف بلي راه غادي يفقد يعني الامتداد ديالو كمستشار جماعي في هذه الحاله، وانه ما كيفقدش الامتداد ديالو يعني التمثيليه ديالو كمستشار جماعي في الحاله الا تفترض من الحزب. يمكن هادشي اللي كاين في القانون التنظيمي. الملاحظه الاخرى كتعلق بالفصل 139 من الدستور اللي على اساسه اللي شرحوا كذلك على المستوى مشكورا، كتعلق ب يعني الكلمه الموضوعه هي المفتاح ديال المجال الذي يمكن ان تشتغل عليه الجمعيات، بحيث عندما وضع كلمه تضع المجالس، التضع اللي هو فعل مضارع الذي يراد به الالزام، الذي يراد به الالزام بان المجالس ملزمه انها توضع اليات التشاركيه، وتجي القوانين التنظيميه التي وضعها البرلمان بمجلسيه وصدق عليها، وهو كيجي كيحدد لها نوع الهيئات اللي غادي توضعها. يعني اعتقد ان البرلمان تدخل في اختصاصات المجالس، وربما نقدر نقول ان حتى القانون التنظيمي يمكن يكون واحد شويه ديال التناقض بينه وبين الدستور، خاصه في فصله 139. الا ترون استاذ
بان هذا الشويه ديال التناقض يمكن ان يسقط هذه القوانين التنظيميه، كان ممكنا ان يسقط هذه القوانين التنظيميه بسبب عدم دستوريته من خلال المجلس الدستوري اللي ولا دابا سميتو المحكمه الدستوريه. وشكرا. الشبابي مداخله رقم. السلام عليكم. طيب هذه مداخله في شقها الاخر، كان عندنا طابع قانوني وانما جات لي في شقها اخر تماشيا مع المنطق ديال تشكيل الهيئه والوصايه وتسيير الشأن العام واليه التشاركيه. لو بالاحرى كنفهم الاشتراكيه اللي كيجي في المنطق الديالكتيك اللي حيت حنا ما نقدروش نغيروا القانون، الدستور راه تيبقى هو، وانما حنا نجيو نكرسوا المفهوم ديال الديالكتيك باش حنا نسلو واحد المفهوم ديال المنطق، نهزو البنود ديال القانون ونهزو الفصول ديال القانون نخليوه يمشي كما هو، ولكن المنطق ديال المجتمع يعني الحاجيات ديال الحاجيات الحاجيات ديال الضربين، الحاجيات تختلف، وبالتالي حنا هنا جينا لواحد هذا الشق الاخر اللي نطبق عليه هو مفهوم الادلال والتداعيات ديالو والخطر ديالو في هذا النظام المعاكس. هنا غنطبق ثلاثه النقط اللي كتعطي لنا مفاهيم عريضه او مفهوم عريض اللي كان من الاحرى انه يذكره الاخوان اللي كيجي في دبلوماسيه الاعتراف ودبلوماسيه الجنح ودبلوماسيه الصراع. هذه المفاهيم انا غنجي نطرق مفهوم الصراع اللي كنلقاو فيه ان اصبح هذا النوع لا يعتمد على ادراج نظام عسكري بذلك النظام التقليدي، بمعنى ان الناس حنا باش حنا نحكموا واحد المجتمع معين ولا واحد القبيله معينه خاصنا نعيطوا على الخليفه ولا القيلانه باش يجي يقول لنا هذا المجتمع راه، وانما الصراع اصبح اجتماعي يعني مشاكل وسط المجتمع على حسب ما جا به كارل شيت هو واحد الفيلسوف الماني، وانما يشكل استمراريه معلقه اذا تخلله مفهوم الفقر والحرمان ثم الادلال. على سبيل المثال نعطيو على سبيل المثال الوزاره ديال التربيه الوطنيه جات بمفهوم ديال التعاون، يعني انت باش ما تبقاش هذاك الاستاذ تيدير الاغراء وانا بغيت حقي ولا بغيت كذا باش يبقاو ديما تحت السطح. بالتالي حنا باش نسيروا الحاجيات ديال المجتمع ولا ديال الشباب بالدرجه الاولى راه بلوبار ديال الناس معطلين، راه ماشي تنهضر غير على سبيل المثال على وزاره التربيه الوطنيه راه جميع القطاعات تلقاو فيهم هذه المشاكل، وكتمشي عند مول الجامعه تقول لها السي فلان راه الوثيقه تيقول لك سير عند السي فلان، رغم ان داك السي فلان اللي صيفطك عنده راه ماشي من الاختصاصات ديالك، وتتمشي عنده تيقول لك على صيفطك عندي لا سير عند السي فلان، وتتبقى انت كدور في وسط حلقه مفرغه لا تقدر الغرض ديالك. طيب ان هذا العنف الاجتماعي اصبح منتشر في جميع المستويات حيث لا يستطيع نظام دوله معينه احتواءه بعد ان يكون هو الذي اسسه، وبالتالي هاد الدوامه اللي تيبقاو يلعبوا بالمواطن تيبقاو يدوروا فيه راه هو اللي يحسو، بالتالي هما باغيين هذه المصلحه تبقى هكا. نعطيكم على سبيل المثال ان البارح وقع لي واحد اندخوك في المدن، كنت مع واحد الجماعه من لي زاميريكان، اذا به واحد السيد مختل عقليا الله يحسن العنوان جا وبقى تيسب في الناس، ونط واحد السيده من اللي كانوا معنا تقلقات قال لك لا والو هذاك السيد، قلت لها ودي راه حمق هذاك السيد راه غادي قال لي لا قلت لك ضروري نمشي عند السلطه، اذا به مشات عند القايد والقايد في الحين اشنو وقع لينا مشاو جابوها لك الحق. يعني لو كان البديل بانك انت كمغربي تيقول لك واني انت ضيعت في حمق غير سير، علاش هذه المفارقه هذه؟ حتى مساله ديال انه الرئيس تيختار هيئه ديال المجلس، علاش غادي يختار هذا الرئيس؟ بالتالي حنا راه مازال في صراع، حنا باقيين حنا غادي نمشيو بالمنطق، حنا غادي نمشيو بالمنطق ديال الاشتراك، غادي نمشيو بالمنطق ديال تكافؤ الفرص ديال الديمقراطيه، غادي يطلعوا الناس اللي باغيين شنو غادي يديروا؟ غادي يديروا الناس ينتخبوا عليهم، او تبغينا هذاك السيد يكون نائب ديال الرئيس او لا هذاك السيد يكون الكتيبه ديالو بهذا المنطق هذا. علاش حنا دابا مثلا ديما نبقاو نعطيو زمام الامور لواحد السيد؟ راه الا عطينا اذا افسدت الامور لغير اهلها فقد فيها مساء.
سي رفيق محمد عموم رئيس جمعية كرامة الأطفال في ولاية الإعاقة ونائب رئيس الاتحاد الجهوي في العاملة في مجال الإعاقة بن ملا فريق. أشكر الإخوان في جمعية التكوين، أشكر المتدخلين. سأكون مختصرا في تدخلي، لأن ما يهمنا هو موضوع آني وحديث الساعة بالنسبة للمجتمع المدني وبالنسبة للمجتمع السياسي والعمل الجماعي التشاركي، تقوية قدرات أعضاء هيئة المساواة. الموضوع واضح وننتظر نحن كفاعلين جمعويين الاستفادة. الملاحظة اللي عندي هو أن في إطار ما جاء في هذا العمل الجماعي الجديد أو ما يسمى برنامج العمل الجماعي الجديد، تكلف لجنة القيادة أو ما يسمى باللجنة التقنية للعمل المشترك والتشاركي في إطار بناء مشروع جماعي يساهم فيه لأول مرة المستفيد المواطنين والمواطنات والمجتمع المدني. في نفس هذا البرنامج الجماعي نجد هيئة المساواة وتكافؤ الفرص. إذا عندي واحد الخلل في الفهم ربما. إذا تواجدت الهيئة بصفتها ممثلة لمجموعة من الجمعيات العاملة والنشطة في المجال الكروي للجماعة، لماذا نستدعي الجمعيات الأخريات؟ هذا تنهضر على المستوى العملي التدبيري للمشروع لهذا البرنامج العمل الجماعي. لأن أنا كفاعل جمعوي أرى إذا كانت هيئة المساواة وتكافؤ الفرص تخرج ببرنامج عمل ذاتي ديالها، لماذا لا يكون هذا المجال أو هذا المشروع هو المشروع المتبنى بالجمعيات ديال الجماعة؟ لماذا حضور واحد العدد عندنا 50 مثلا، ناخذوا عندنا في أفوران 50 جمعية؟ هل فعلا والمشكل الذي يجب أن ندرسه هو التخصص بالنسبة للجمعيات. كلما كنا متخصصين في ميدان أو في اتجاه أو في جانب من جوانب التنمية نكون تدبيريين وعمليين وفعليين وتطبيقيين. إذا عندي واحد الخط في تواجد الهيئة والمساواة، هيئة المساواة وتكافؤ الفرص في هذا البرنامج، وتواجد في لجنة القيادة واللجنة التقنية الجمعيات الأخرى. إذا واش هل خصنا نكونوا حنا إذا بغينا نتبناو واحد الرؤية استراتيجية للتنمية الشاملة في الجماعة، علاش ما نعطيوش نكون عندنا جرأة أخلاقية أولا كمجتمع مدني نعطيو لهيئة المساواة والفرص هذه القوة الاقتراحية اللي تمثلها باش نكونوا عمليين. لأن إذا انتظرنا بحال السي بوزنار عطانا واحد البرنامج مدقق تاريخي أجل لتقديم هذه المراحل ديال الإعداد، التشخيص، المرور إلى التنفيذ وتتبع شهر 6 في دورة استثنائية أو دورة عادية. إذا لإعطاء كبادرة حسنة في المجتمع المدني بالجماعات، إعطاء الضوء الأفضل لهيئة المساواة والتكافؤ الفرص في إطار الاجتماعات مع المجتمع المدني والجمعيات الممثلة في الجمعيات في المجال الجماعي لإعطاء قوة وتبني مشروع وإعطاء الفرصة لانطلاق هذه العملية. شكرا للأستاذ عموم. المداخلة رقم 5 جواد. السلام عليكم، تحية الفضل الكريم. شكرا للفضل الكريم، شكرا للمداخلات الاخوان، وشكرا للجميع على الحضور اللي كيف الشرط خير وكيف الشرط عندنا واحد اهتمام كبير بالشأن الداخلي والشأن المحلي والبلديات التقنية. جواد وكم رئيس المجلس الإداري للتعاون الاجتماعي في هذا الأفراد.
دائما تغوت علاش ما استشرنيش هذا، علاش ما استشرنيش المجلس الجماعي، الا كنت انا نتسنى المجلس الجماعي يستشرني ليش تشرب؟ لان الجمعيه لها حق في الاشتغال ولا عندها اليات اخرى للاشتغال والعمل. الا كنت غادي نتسنى نخرج ندخل في صراع مع المجلس المحلي واللي حنا كنطلبوه في هذا الوقت الراهن، ندخلوا في الالتقائيه وندخلوا في الجانب اللي تكون فيه تضافر الجهود بواحد الشكل اللي هو يعطي نتائج جيده في العمليات. فهذا لا داعي. اذا المداخلات اللي تكون اللي تلاحظ ولا الملاحظات اللي تلاحظ هو ان حتى الوعي بالهيئه ديال المساواه وتكافؤ الفرص وتكافؤ الفرص ماشي فقط في افراد وبنايات، ولكن مجموعه من المناطق ان مازال عندنا واحد الخلط، مازال عندنا الخلط ما هو مدني للجمعيات وهو مدني وللمتخولين. ولذا كنشوفوا راسنا باننا حنا عندنا الحق في اتخاذ القرار. حنا كنشوفوا به هيئه استشاريه لا اقل ولا اكثر. رئيس المجلس الجماعي ولا الحق او الجماعه ديال المجلس الجماعي ولا الحق اتخاذ اي قرار اللي تيشوفوا مناسب. بطبيعه الحال الاستشاره مع هذه الجمعيات مع هيئه المجتمع المدني باغي ياخذ هذه الاستشاره وما بغاش ياخذها له الحق الاستشاره، لانه هو قانونيا من يتحمل المسؤوليه في تسيير الشان المحلي في اي منطقه معينه او جماعه ترابيه معينه. النقطه الاولى. النقطه الثانيه هو هذا الوعي المؤسساتي. حتى المؤسسات المنتخبه ما كاينش واحد التقارب ما بين المجتمع المدني. تكون مؤسسه معينه كتبقى حيز واحد النطاق معين، ما تكونش خارجه الساكنه، ما كاينش معرفه بها، ما كاينش لقاءات. يعني لقاء ديال تفاهم يعني نحييهم على هذه اللقاءات. لماذا؟ لانه تيقرب ديك التي يحيد ديك الهوه اللي ما بين مجالس المنتخبه وما بين هيئات المجتمع المدني. واحد النقطه بالنسبه للاخوان ديال الاخوان جماعه البنايه، قلتوا باك بلس 2 باحث. واش معيار باك بلس 2 هو باحث؟ يعني الباحث راه له مقومات، له مجموعه من الاشياء. أنا فقط هذا سؤال. نتمنى ما يتخلص واحد الصيغة أخرى، وأنا فقط هذه ملاحظة. لأن باش أنا نكون خارج الميدان باش أنا نستعطي مجموعة من المعطيات اللي عندها قيمة واللي غادي تنفع في برنامج عمل ديال الجماعة وتبنى على مجموعة من المشاريع، مجموعة من الحاجيات، مجموعة من الأولويات. إذا خاصني كفاءات اللي عندها تكوين واللي ماشي تكوين ديال يومين ولا 3 ايام، عندها تجربه، عندها مؤهلات اللي ممكن انها ترفع من مستوى الحاجيات وتدرس لك هذه الحاجيات وتصنف لك اولويات واللي هي اولويات اساسيه للساكنين. ماشي فقط نجمع معطيات ونعطيها واحد البرنامج اللي يقول لي التعليم راه مزيان والصحه راه ناقصه، والعكس راه الصحه مزيانه وحتى حاجه مزيانه. شكرا. المداخله رقم 16 حميد. لديك كيف حميد هو مدير مصالح جماعه المولد فليتفضل الدكتور. مدير مصالح جماعه المولد الخاص بجمعيه التكوين في المجلس الجماعي للجمعيات. الساده المنظمين لهذا اللقاء وشكر خاص بالحضور اللي كنشوفوا حضور جيد يعني عنده غير عن الباب. فيما يخص الدستور المغربي فتحدث عن هذه الآلية التشاركية في الفصل 39 وكذا قوانين التنظيميه قانون التنظيم وفعالية الجماعات المحليه 113 14 في الباب الخامس منه المواد 119 حتى 125. المشرع ما جابش هذه القوانين عبثا، انما شاف بان حان الوقت باش جمع الجهود وتكون الاتقائيه ديال البرامج وما يكونش الهدر ديال الموارد سواء الماليه ولا ماديه. يعني شخصيا نشوف هذا البرنامج هذا وهذه القوانين هذه يعني قيمه مضافه سواء للمواطنين والجمعيات ديال المجتمع المدني والتعاونيات كافه فاعلين محليين، وايضا قيمه مضافه للمجلس الجماعي. يعني كما كتعرفوا العمل الجماعي يعني اصبح يعني ماشي سهل باش تسير مجلس جماعي، يعني كيتطلب واحد التعاون. يعني هذا الشيء علاش المشرع عطى للمجتمع المدني وعطى للمواطنين باش يساهموا حتى هما وباش
يتقاسموا يعني العمل المشاق ديالو، ويتقاسموا ايضا المسؤوليه، وكذلك يتقاسموا النتائج. يعني نجاح اي مشروع باش تكون عنده الديمومه الاستمراريه، باش تكون التنميه مستدامه، خاص يكون واحد العمل تشاركي ديال كافه المدخلين. ما يخص برنامج عمل الجماعه كما ورد في العرض، فكيطلب واحد التشخيص دقيق، وهذا التشخيص الى ما دارش بشكل تشاركي يعني بين كافه المتدخلين ما غاديش يعطينا الحاجيات الحقيقيه ديال المنطقه. هذا التشخيص شنو هو؟ ملي تناخذ مجموعه ديال المعطيات تكون صحيحه ودقيقه، كيعطينا كنستخرجوا المحاور الكبرى اللي غادي نشتغلوا عليها. انا شخصيا مثلا بنعيط تتبان لي مثلا الفلاحه، ولكن هذاك المحور ربما تيبان لواحد فئه اخرى شي حاجه اخرى. يعني ملي تنديروا تشخيص دقيق تعطينا محاور حقيقيه ديال الاشتغال، وهذه المحاور الحقيقيه كنستخرجوا منها اهداف عامه وخاصه. يعني فين بغينا نمشيو، فين بغينا نديروا البلاد. مساله اخرى، هذه الاهداف العامه والخاصه كتعطينا الانشطه. هذه الانشطه يعني باش نحققوا هذوك الاهداف. يعني هذه الانشطه الى ما كانش فيها عمل مشترك يعني تشاركي بين كافه المتدخلين، يعني ما غاش يعطينا يعني واحد العمل يعني واحد النتيجه تكون 100% مزيانه. بالنسبه لجماعه تيموريت وجماعه بن عياض كنتواجدوا في نفس المحور وكنتقاسموا نفس الهموم يعني، والجماعه يعني راه الاشاره ديال جماعه سواء بن عياض ولا افورا يعني كنا عندنا نفس الهموم كما قلت نفس المحور. وشكرا على المنظمين، وكنتمنى يعني توصلوا الفكره مزيان المجتمع المدني، حيت كما كيبان لي سواء حتى في تيموريت عندنا راه مازال ما فاهمينش هذا العمل التشاركي شنو هو، مازال ما فاهمينش مزيان يعني الدور ديالهم. يعني هذا المشرع الدور ديالهم الجديد اللي عطاهم المشرع يعني، ويكون يعني تكون ياخذوا الامور بجديه وبايجابيه. يعني ما تكونش السياسه يعني هذه البلاد يعني الواحد يخدم للصالح العام ديال المنطقه. يعني السياسه تبقى عندها وقتها عندها مسائل ديالها. يعني هذا عمل هو مصير ديال المنطقه، يعني خصنا نساهموا فيه ونشاركوا فيه. وشكرا جزيلا. رشيد حبيب. ما عرفتش انا واش نكونوا في الهيئه تم الملاحظه ديال هذه النقطه وتم الادماج ديال الشباب فيها. فاش نتكلموا على التتبع والقيم ديال السياسه العموميه والتدخل ديال هذا العنصر اللي مهم هو الشباب، وكنهضروا على الدراسه اللي كتقوم بها الجماعه وهم احتاجوا الشباب. يعني كيف ديالو داخل الهيئه وغيحتاجوهم في اشياء اخرى. هنا باش نتكلم على الهيئه جات على مستوى الجهه. ديما الحوايج اللي تكون عندها الصعيد الوطني ولا الصعيد الجهه تبقى محدوده في الجهه وفي الوطن، ما توصلش للبلايص كاملين. نعطي مثال، يكون في الجهه ولا في الاعضاء في الجهه ولا الهيئه في الجهه تحتاج واحد الدراسه محليه، يعني في جميع الاقاليم وجميع الاقاليم في الجهه تحتاج واحد الدراسه بكل بساطه الحاجيه ديالها والضرر ديالها. يعني غننتهزوا هذه الهيئات في كل جماعه، يعني كل جماعه اذا كانت عندها واحد الهيئه اللي فيها الشباب وتقوم بدراسات وتتبع، يعني غتسهل على المهمه وغتسهل تجميع المعطيات. كذلك كانت عندنا تجربه في مدينه بلاد اللي كنا في المشروع ديال 3 سنين حنا اشتغلوا عليه، وكنا قدمنا مؤتمر ديال انشاء هيئه خاصه بالشباب في جماعه الطوارئ في بلاد، ولكن ما كانش واحد الاستجابه. رغم ان كنا مشتغلين متسنين على هذه الهيئه هذه ما كانش واحد الاستجابه. يعني فاش نتكلموا على الاراده السياسيه، يعني ما كايناش اراده سياسيه، ما كايناش تشاركيه وما كاينش شي حاجه. يعني خاصنا اراده سياسيه